فضيلة الشيخ رضي الله عنك، هل يعتبر قول الصحابي حجة يجب التزامه؟ كثير من العلماء يقول إن قول الصحابي ليس حجة يجب التزامه، وأن الحجة فيما قال الله ورسوله، لقول الله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ومن العلماء من يقول الخلفاء الراشدون قولهم حجة كأبي بكر وعمر وعثمان وعلي، بشرط أن لا يخالف نصا ولا قول صحابي آخر، فإن خالف نصا وجب الرجوع إلى النص، وإن خالف قول صحابي آخر طلب الترجيح بين القولين، وهذا هو الصحيح لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد. ولقوله في خصوص أبي بكر وعمر: اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. وقوله فيهما: إن يطيعوا أبا بكر وعمر يرشدوا. وأما عامة الصحابة الذين ليس لهم فقه في الدين، مثل أن يأتي أعرابي إلى الرسول عليه الصلاة والسلام ويسلم وينصرف إلى إبله وغنمه، هذا صحابي، فمثل هذا لا يكون قوله حجة يلزم بها لقلة معرفته بحدود الله، فهذا القول المفصل هو الصحيح. نعم.